ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يلا بينا نشوف ايه الرسالة اللي انتوا محتاجين تسمعوها دلوقتي لو انتوا جه قدامكم الفيديو ده، خصوصا للعلاقات اللي بتمر بفترة صعبة وحاسة ان هي في اختبارات مش قادرة تحلها، او حاسة ان هي كل ما تاخد خطوة في العلاقة دي ترجع للصفر. شايفة هنا أول رسالة أو أول حاجة محتاجين ان انتوا تعرفوها هي طاقة الانكشاف. طب يعني ايه طاقة الانكشاف؟ ان انتوا محتاجين تفتحوا قلوبكم لبعض، لازم تكتشفوا انتوا الاتنين عايزين ايه، ويبقى عندكم القدر الكافي ان انتوا واعيين انتوا بتمروا بايه في العلاقة دي. فانتوا الاتنين محتاجين تكونوا صادقين مع بعض، يعني مش انت تستنيه هو يبتدي ولا هو يستنى ان انت اللي تبتدي. انتوا الاتنين محتاجين واقفة مع بعض انتوا الاتنين، وتكون ليها علاقة بالمشاعر الصادقة. انتوا الاتنين لو مثلتوا على بعض الموضوع ده هينتهي، والعلاقة دي هتنتهي في اقرب وقت. طب تمام، يعني اول حاجة قلناها طاقة الانكشاف، ان احنا الاتنين نعرف احنا عايزين ايه واحنا حاسين ايه، ومحتاجة صراحة. تمام. شايفة هنا ان في طاقة صبر، يعني خلينا نقول في طاقة صبر وطاقة وقت انتوا الاتنين محتاجينها، وده وارد. اي حاجة في الدنيا بتحتاج لصبر عشان يكون ليها بداية ويكون ليها نهاية. فانتوا صبرتوا، بس انا شايفة ان بعد الصبر ده في ناس اتخلت، ما اتعلمتش من اخطائها، ناس ادت ظهرها لكل حاجة. فانا شايفة ان انتوا محتاجين بعد الصبر ده ان انتوا تتعلموا من الوقت، لان انا برضو شايفة ان انتوا الاتنين محدش اتعلم من الوقت ومحدش اتعلم من اخطائه. يعني اول حاجة محتاجينها ان احنا نكتشف احنا عايزين ايه، وان احنا نحرك الوقت صح ونتعلم من الوقت اللي فات. شايفة هنا ان العلاقة دي خدت وقت وهتاخد وقت عشان ترجع تستقر تاني، بس المسج هنا اللي واضحة وصريحة ان انتوا ما فانا شايفة هنا ان انتوا محتاجين ما تستعجلوش على اموركم. كل حاجة هتحصل في وقتها المناسب، بس عشان تحصل في وقتها المناسب تكون محتاجة بداية صح، بداية تكون بايديكم انتوا الاتنين. شايفة هنا ان العلاقة دي لو هقولكوا ان هي غامضة، بس انتوا الاتنين حياتكم اتبنت فيها. يعني العلاقة دي حصل فيها دروبات كتير، مريتوا بوقت كتير، اتواصلتوا مع بعض كتير، العيلتين اتواصلوا، ممكن انتي ليكي تواصل مع حد من اهله، هو ليه تواصل مع حد من اهلك. فانا شايفة ان الاهل هنا او التواصل مع الناس التانية اللي ليها علاقة بعيلته واللي ليها علاقة بعيلتك هيكون ليها يد في الدعم والتشافي ما بينكم انتوا الاتنين. تمام. يعني محتاجين ان انتوا تكتشفوا الحقيقة، ومحتاجين شوية وقت وصبر، ومحتاجين دعم ان حد هو يحط ايده فيه، ان حد ما يكونش عايز يخرب العلاقة دي. شايفة هنا اهم بقى كارت في الطاقة اللي انا حبيت اختم بيه، ما حبيتش ابتدي بيه خالص. ان انتوا تضحوا بأي حاجة لاجل حاجة واحدة، يعني بأي حاجة حصلت في العلاقة دي لاجل الحاجة ان انتوا تكملوا فيها مع بعض. بس في هنا وقفة معينة في الكارت ده، ايه الحاجة اللي هتضحوا بيها وامتى ينفع تضحوا بيها، وهل التضحيات دي ليها لازمة وهيكون ليها حكمة في العلاقة دي ولا لأ، هتكون في صالحكم ولا هتدمركم. انتوا اللي عارفين ده من الأساس هيعمل معاكم ايه. في الأول وفي الآخر الموضوع ده هيكون ليه علاقة بالاحترام. يعني مثلا ما خانكيش فانتي هتضحي عشان تستمري في العلاقة، لأ، هيكون ده سلبي، هيكررها تاني، هيكون اتعود. طب انتي هتضحي ان هو سرقك، نصب عليكي في فلوس، لا مش هينفع تضحيها تاني. الحاجات اللي ينفع تضحي بيها واضحة هنا ان الشخص ده مثلا كان عنده ضربات مع اهله، كان مؤثر في ناحية العلاقة. طيب الشخص ده ما كانش بيتواصل معاكي كتير لاجل ان هو كان بيعمل حاجة، كان بيشتغل، كان بيقدم على شغل، كان مسافر، كان عنده حالة وفاة، كان عامل عملية. فانا شايفة هنا في حاجات محتاجين ان انتوا تضحوا بيها، بس ما تحددوا تكون ايه وازاي وامتى، لان الحاجة دي لو اثرت على كرامتكم، شايفة ان كل ده كده اكننا اتكلمنا
في الهوا. فانا شايفة ان طاقة العلاقة دي ليها علاقة باسرار العلاقات، فانا شايفة ان ليها علاقة بالانكشاف الحقيقي، وان ازاي نحافظ على العلاقة دي، وان ازاي نصبر، وان ازاي نرجع تاني نبتدي في العلاقة دي. والتضحية هنا يا جماعة زي ما بنقول تضحية شريفة. فمحتاجة ان احنا نركز، ومحتاجة ان احنا نركز في مصلحتنا اولا. مش بقول ان احنا نيجي على الشريك، بس نكون عارفين احنا بنعمل ايه وايه اللي هيحقق السعاده، لان السعاده هنا لو اتحققت هتكون ليكوا انتوا الاتنين. لان طول ما انتوا كل واحد مدي ظهره للتاني، كل واحد في اتجاه، كل واحد مستني ان هو اللي يبتدي، كل واحد مستني ان حد من العيله يبتدي يصلح. فانا شايفه هنا ان الكروت دي نازله مترتبه ترتيب واضح وصريح، ان انتوا تكتشفوا السبب، ان انتوا تحلوه، ان انتوا تصبروا، ان انتوا تشوفوا الدعم من الناس اللي حواليكوا، ان انتوا تضحوا بالحاجة اللي تخليكوا سعداء وتخليكوا مرتاحين في حياتكم. مستنية رأيكم على الفيديو ده، وهستنى الناس اللي هتبتدي تطبق الخطة دي ان هي تكتشف وتحل وتصبر وتوصل لحل نهائي، ان هي تنجح العلاقة دي. وانا واثقة فيكم ان انتوا هتنجحوا.